داير هاد الشحمه اللهم بارك. انا لو نسيبه كنتكلفوا بالحول اللهم بارك الخوت. تخليطو جليطو. خليطه وجليطه. الله الخوت، والله حتى بغيت نعيشكم الاجواء في المصلى، ولكن نسيت التليفون الخوت. عرفتي واحد الاجواء ديال العيد واعرة هنا في الرحمة الخوت. لا. اللهم بارك. دابا يلاه جينا من المصلى، طلعنا هادي الخوت. فين غنطلعوا دابا؟ السطح اللي وجدناه. ها هي هين جايب هذاك الشيء، ويلي ويلي، اللهم بارك. بعدا. ها انتوما الخوت القعدة اللي قلنا لكم، بارك الناس العيده هي. والسلام عليكم، مبروك عيدكم وتعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا ان شاء الله. المهم اليوم غنشاركوا معكم النهار ديال العيد. المهم نور جا من المصلى دابا، هي عادة باش سخفت والله الا عرفت سخفونا. دروج. صافي دابا غنفطروا، وجد الطابله. ها الطويبله الخوت اللهم بارك. صافي. القعدة الجلسة راه ما كاينش بحالها في والله ما العالم، كاين اللهم بحالها بارك. والله. ها انتوما نبارطاجي معكم الاجواء ديال السطح. ها انتوما السطيح اللهم بارك. ها حنا بالنسبة للناس يسولون على هذيك راه روضة الخوت، هذيك راه روضة، وراه روضة رحمه هي اللي من اللور، روضة رحمه الخوت. ها الاجواء باقي الناس الخوت عندهم الحواله تما، شوف الناس راه باقيين عندهم الحواله تما الخوت، يعني باقيين كيبيعوا تما، واقيلا الناس اللي باقي ما عيدوش مساكن. احسن اجواء في العالم الخوت، السطح هذا نضينا اللهم بارك. دابا عاد باش غادي نستمتعوا بهذاك الشيء، بهذيك الشماله اللي كنا كنضرب، بحال مريح شي خيمة بحال فهمتي. بعدا درنا لها ال design هاد اللعيبات هادو، هاد الخاميات جات هربانه. ها هي حيا ومطق ليا مع راسها. واحد كيكة صوبتها هنا اللهم بارك، كي دايرة الصراحة هي ناضيه في هادشي ديال الحلويات. انا عندي 100 سالكة هين في داكشي ديال الحلويات. حصلتك. الله يشكينا بالله. شنو داكشي فال داخل داكشي؟ هذا شوكولاط. شا سي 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 سي. لا لا والله يشكينا بالله. شي انا تذوقها. انا مصملك في الحلويات والله تعرفك ناضيه قسما بالله. ما الحلويات. اي حاجة. ناضيه. الحلويات، ولكن الدجاج ما ندويوش على هذاك الدغميره، ما ندويوش على الحلويات بزاف. كاينه. انا الكيكه اللهم بارك، تبارك الله على الشيف هين، يعني ما يتسالك. هاكا بابا. دخلت فطرت. الله لي في نسيبي المنطقة ديالي انايا. دابا الخوت باذن الله غادي نبداو الذبيحة باذن الله. الخوت سعفوني راه ما نقدرش نصور لكم، راكم عارفين الخوت يوتيوب مانع انك تصور الدم وتصور داكشي. غنذبحوا وغنعاودوا نبارطاجيو معكم ان شاء الله الاجواء. انا الضحية ديالنا اللهم بارك الخوت، ها هي. تحياتي للسيد اللي باع لنا الضحية اللهم بارك، والله الا تهلا فينا. ها الكبيده اللهم بارك، اللهم بارك، ها هي الكبيده الخوت. شنو هذا الطيحان؟ طيحان. الله بغى الله، الله بغى. علقي علقي، انا سيري علقي. شوف كي غنبدا ندور بها الدراري معانا. شو راه كبيرة هاد الشحمه اللهم بارك، شو قداش؟ شو راه كبيرة تبارك الله هاد الشحمات. شوف فيها بجوج. ترى شو قداش اللهم بارك. فسروا لي الخوت الظاهرة هذيك. هاي علقي. ظاهره غريبة، عمري شفت شي شحمه قد هادي انا اللهم بارك. شوف ومشحم الخوت هاد الحولي تبارك الله. ملحم. نتوما اللهم بارك. صراحة زهرنا هند والله شا زهرنا. قال لينا. زهرنا اللهم بارك. أول مرة قالينا الخوت نتوما غنعيدو بشي حولي مرضيين جديد. مني غاديين بهاد الحولي والله. هادشي اللي عطا الله. الله يخلي لي مرتي والله يخلينا ديما مجموعين. وعيد مبارك سعيد على جميع المسلمين في مكانوا. انا لو نسيبه كنتكلفوا بالحول اللهم بارك الخوت. انا وتبارك الله عليك نسيبتي. شو هادشي تبارك الله الحولي. صح الاجواء العيد صراحة بتكون زوينة، حيت غنجي نشوف واحد الطروفه كتذبح. فين هي؟ راهي راه. انا النسيبه اللهم بارك تتخرج في المصاري الخوت. الله ناضيه ناضيه اللهم بارك، ما عندي ما يتسالك اخا كبير. شتي كزاره ياه. كزاره ناضيه. ايه والله يعز دكاله. كزاره دكاليه حقيقية اللهم بارك. دكاله راه مناضين. قالك دكاله في القصعه وكاله ياه. الشحمه اللهم بارك الخوت، ها انتوما شحيمات هما اللهم بارك. هند حتى هي كتقلب في المصارن. كيفاش الطريقة هند اللي كديري لها؟ ساهله، شنو نوريك الفيديو كيفاش. انا ما عندي ما يتسالك. وها انتم الاجواء الخوت اللهم بارك ديال العيد هنايا. انا اللهم بارك واحد الجو هربان. الشيع ياك باش يتقلب دابا الموس. الشيع ها هو تقلب. الله يجا كاينه اللي يتسالك. الضحية اللهم بارك الخوت، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. وبغيت نعطيكم واحد المعلومة مهمة الخوت، راه قال الامام اليوم في الصباح في صلاة العيد، يعني الحولي ديالك ملي كتذبحو خاصك تصدق منه ثلث. اللهم اني قد بلغت. السلام عليكم. دابا خالتي كبيرة اش غديري لينا هنا؟ دابا غندير دابا الكبده. كاين اللي كيشويها هي الاولى، عاد يدير في الشحمه، عاد يديرها بولفاف. انا غندير فيها العطريه directe ونديرها باش ما تجيش كان واجدة العطريه تبارك الله. هنا العطريه اش كاين هنايا؟ هنا كاين هذا القزبر حبوب. هذيك اللهم بارك. كاين القزبر حبوب. يا بسم الله يا سيدي ربي. وكاين هذا الكمون. درت ليه طحنتي هذا؟ الكمون بلدي. درت ليه طحنتي. انا ما كناكل. خالتي كبيرة انا ما كنشريش العطريه الخوت من الحانوت. لا هذا كيكون فيه المزرار. حنا الملحة. الملحة. شي بلدي. بلدي الكويسات بلديين ديال الاسفي. تحية الناس ديال الاسفي. تحميره تحميره هذيك. تحميره تحميره. هذا شوية الخل باش يجي شوية الخل الخوت. زيت العود. لا هذا زيت عادي. صافي وتخلطي. دابا تخليطو جليطو. خليطو جليطو. واه على ريحه تبارك الله طالعه. عرفت نقول لك واحد الكلمة، انا الريحة ديال العيد ما سبحان الله العظيم كتكون بوحدها، ما يمكنش واخا تجيب فهمتي ماشي في العيد وتجيب هادشي هذا والله ما كيجيك بحال النهار ديال العيد سبحان الله العظيم. نهار العيد راه كبير عند الله، راه اي حاجة كتجي زوينة يا ولدي. ونزيدك حاجة، انا ما كيعجبنيش الطبسيل ندير فيه بحال كل اللحم، كتعجبني القصريه. حنا دكاله دار الكرم تبارك الله ودار الخير، تحية لدكاله فين ما كان شي دكاليين، تحية ليهم. دابا تحية لدكاله فين ما كانوا. دابا وتحية للامازيغ من عندي انا. شوف انت ولدي. دابا هادي غندير فيها حتى هي شوية تحميره، شوية الكمون، الملحة، هذا القزبر تا هو مطحون، هذا راه نقيته وطحنته على يدي. دابا هذا غنشدهم غندير لهم هكايا ونديرهم. وهذا نتوما غندير لكم الطاجين ولا المقيله الكبده. دابا هذه ديالي انا وعمك الحسن، حيت حنا نتوما ما كتبغوا غير القطبان، ما كتبغوش الكبده بحال هكايا بولفاف. وهذه هذه باقا تبارك الله شايطه هي الكبده، باقا كلها هاد الكبده باقا، وباقا هاد الكبده هي. دابا هنا قالت لي المقيله ديالي باغا نصايبها انا، قالت لي انا اللي باغا ندير لها الطريقة ديالي، غنخليها تدير لها الطريقة ديالها. ايوا دابا انا تنشاركوا معاهم بولفاف. انا الخوت المهمة ديالي هي اصعب مهمه. عرفتي شنو هي المهمة ديالي انا؟ شنو هي؟ هي ناكل، اصعب مهمة في التاريخ. عرق شيبات اخوت، اللهم بارك. ما كاين القصريه عند خالتي كبيره، هي اللي خدامه. شو راه الخير باقي ها. انا باقي، اللهم بارك. راه جوج حواله الخوت راه. القصريه راه هي اللي الله زوينه. خليه تا هو، حتى هي مسكينه كضرب تما، هنا ما كايناش السنة حتى هي. احنا وصلنا نحيد. الصراحة فركات البلاصة اللي كانوا فيها الحواله هنايا، غيزات الشوط هذه ما يتسالك هي. دابا ناضيه ناضيه. راه ريحه، قال لك ريحه النقا. هي اللي كتبقى. بنادم امشى كي. ولكن كلشي على هاد القلة الخوت، هاد القلة هربانه، اللهم بارك، فيها واحد الماء خلاص. مبارك. هذا الطبسيل ديال الروي الديسير. عرفتي الخوت ضربتها بواحد التدويشه ما يمكنش. دابا عاد كنحس براسي وليت بخير. واحد الكريسي نطلعوا نتوكلوا على الله، نذوقوا داكشي كي جا، اللهم بارك. راه خليتهم كيطيبوا. let's go، بسم الله. ها انا الخوت، اللهم بارك، مائده، ما كاينه كمل الكمون. دابا هي عادة واش غادي نبركو نتغداو. عطينا ندوق بولفاف. شنو هي؟ دابا عاد تحيتي دابا صافي. صافي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يا خوت يكون عجبكم، وعيد مبارك سعيد للمرة الاخيرة الخوت، وكنشكركم بزاف على ال support ديالكم وعلى les commentaires الزوينين ديالكم الخوت. انا تنقول لكم كنبغيكم كاملين، تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم.